المهم صرنا مليارين. اوه. بتعرف يعني كم مليون؟ 2000. المليار 1000 مليون. صح. انا عندي 2000 مليون. انا عندي 2000 مليون، عندي 2000 مليون، بس مش مهم والله العظيم، الرقم مش مهم، المهم حبتكم. الله يخليك. اخوان 99.9% في شيء حاعمله مفاجأة بحفلة السويد والنرويج. هي حفلة لينك سويد بعد 3 ايام او 4، ما بعرف، بس هي اللينك، لحقوا حالكم كتير قريبة سويد. وهلا بال story الثاني بحط لكم النرويج، احتفالية ال2000 مليون، 2000 مليون. اصلا بعيدة عن غرابة ال story، انا طالع على النرويج اعمل حفلة بالنرويج، قد ايه قريبة على القطب الشمالي او الجنوب، شو بعرفني، شغلة كتير بعاد انتو، بس انا طالع عنكم. هي link الحفلة تبع النرويج، جاي اعملكم حفلة.